اهلا وسهلا بيكم. حلقه جديده معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده ان شاء الله هنبتدي نتكلم على موضوع مهم جدا، وهو مشاكل طفل التوحد في المدرسه. في مشاكل كتير جدا بتقابل طفل التوحد لما بيجي يدخل مدرسه، من اول ما بنبدأ خالص، من ساعة ما بيروح أول يوم المدرسة، بحيث إن هو بيبقى رافض يروح، بيبتدي يعمل مشاكل، مش عاوز يتواصل مع المدرسة، مش عاوز يتواصل مع الأولاد. من ساعة إن هو بيبتدي يدخل الفصل ويبتدي يعمل حركات غريبة، يبتدي يعمل أصوات، يبتدي يعمل عنده حركة زيادة، ما برضاش يقعد، ما برضاش حتى يكمل الوقت اللي موجود في الفصل. من ساعة إن هو بيرفض ان هو يكتب، مش عاوز يكتب نهائيا، بيرفض انه يتعاون مع المدرسة. ان هو في البيت مثلا بيجاوب مع مامته، يقعد يذاكر معاها، لكن لما بيجي يروح المدرسة بيرفض يتعاون مع المدرسة. في الامتحانات تلاقيه مع ماما، لما تيجي تديله امتحان تلاقي الولد بيجاوب كويس، لكن في المدرسة تلاقي الولد ما بيجاوبش. عنده مشاكل في التركيز مع المدرسة عشان خاطر موضوع الأصوات، وده بيأثر عليه في حاجات كتير جدا. انه ما بيشاركش مع الاولاد. عندنا مشاكل كتير جدا جدا الولاد بيقابلوها في المدرسة. النهاردة هنبتدي نتكلم نوعا ما بتفصيل عن الموضوع دوت. وبعد ما نخلص ان شاء الله هقعد بقدر الامكان اجاوب على بعض الاسئلة الموجودة هنا على القناة، واتمنى يا رب ان شاء الله ان اقدر افيدكم. طيب، قبل ما ابدا، في نقطه مهمه جدا انا عاوز اقولها وعاوز اشرحها لكم كويس قوي، الا وهي ان طفل التوحد نوعا ما روتيني الطباع. يعني ايه روتيني الطباع؟ يعني ما بيحبش التغيير، هو بيبقى عاوز الحاجه تبقى زي ما هي، لو في اي تغيير او في اي تعديل بيقابله بالرفض وبيرفضه. النقطة دي مهمة جدا، لأن دي بتبقى سبب أغلب مشاكل طفل التوحد اللي بتبقى موجودة في المدرسة، وبتأثر عليه جامد جدا. يعني مثلا على سبيل المثال الولد مثلا خلاص دخل، هيدخل المدرسة، فماما هتيجي توديه المدرسة. أول ما بيروح بيبقى رافض المدرسة ورافض يتعامل، وعاوز بيجري وبيهرب ومش عاوز يقعد. ليه؟ لأن دي بتبقى حاجة جديدة عليه، وهما ما بيحبوش الحاجات الجديدة، فبالتالي بيرفضها. ولكن ماما غلطت غلط كبير جدا، اللي هي لما جت تودي الولد المدرسة فوجئت ان هي يعني برد فعله العنيف، رغم ان هو قبل ما يدخل مدرسة كان ممكن بيروح حضانة كويس، ما عندوش مشاكل، الدنيا ماشية معاه كويس، بس لما راح مدرسة عمل مشاكل. القصة فين؟ ماشي، القصة انه مش متعود على المدرسة. يعني ايه مش متعود على المدرسة؟ يعني ماما صحيت الصبح، ماشي، خلت الولد وراحت مودياه المدرسة وسايباه وماشي. الموضوع بالنسبة للولد جديد تماما، الموضوع بالنسبة للولد ما يعرفوش، الموضوع بالنسبة للولد يعني مستغرب الوضع. في قاعدة كده عند أطفال التوحد مهم قوي، اللي هي إيه؟ إن طفل التوحد لما بيبقاش عارف إيه اللي بيحصل بيهنج زي الكمبيوتر، مبقاش يعني اذا ما كانش مدرك لكل كبيره وصغيره بتحصل حواليه بيتعصب وبيتنرفز وبيفقد القدره على التفكير، والامور ما بتبقاش ماشيه معاه بشكل كويس. عشان كده كانت غلطه كبيره قوي من ماما انها تودي طفل التوحد اللي هو المفروض يتحسن وبقى كويس، توديه فجاه المدرسه. كان لازم تعمل حاجه اسمها تحضير. يعني ايه تحضير؟ يعني تبتدي تعرفه اللي هيحصل في المدرسه من قبل ما يروح. عادة المفروض أي تحضير في أي حاجة جديدة الطفل بيقابلها لازم يبقى فيه على الأقل من أسبوعين إلى 3 أسابيع تحضير قبل ما يروح المدرسة. يعني مثلا لازم توديه زيارة للمدرسة 4-5 مرات، لازم تدخله جوه المدرسة يبتدي يشوف الحوش بتاع المدرسة، المنطقة بتاعة الألعاب، الفصل بتاعه، يقابل المدرسة، يعرف المكان، نصور الموضوع بالفيديو وصور، ونقعد كل يوم نبتدي نتكلم عليها. لما نرجع البيت نسترجع الصور دي ونفتح الموضوع كذا مرة، ونروح نجيب فيديوهات على اليوتيوب على الأولاد في المدرسة، ازاي الأولاد بتقعد، ازاي الأولاد بتتفاعل، المفروض ان هو يعمل ايه مع المدرسة مع المدرسة بتاعته، بحيث ان الولد يبقى عارف
كل كبيرة وصغيرة عن المدرسة قبل ما يروح. فاضل 3 أيام على المدرسة، فاضل يومين على المدرسة، يلا ننزل نشتري لبس المدرسة، يلا نشتري الشنطة بتاعت المدرسة. فالولد جاهز، الولد يعني عارف كل حاجة. فبالتالي لما يجي يروح المدرسة يبقى عارف كل كبيرة وصغيرة، وتلاقي الأمور مشيت معاه بشكل جيد وبشكل كويس. دي من واحدة من أهم المشاكل اللي بتقابل الأمهات أول ما يبدأ يخش المدرسة. بعد كده بندخل في مشكلة تانية من مشاكل المدرسة، ألا وهي إن الولد ما بيقعدش وبيعمل حركات غريبة وبيعمل أصوات غريبة. ودي مشكلة بنقابلها برضو مع أطفال التوحد لما بيدخلوا في فصل نظامي مع أطفال طبيعيين. فالأم تيجي تشتكي تقول لي المدرسة بتشتكي والمدرسة بتشتكي، وبتلقي اللوم على المدرسة إن هي مش عارفين يتصرفوا معاه. طيب انت حطي نفسك مكان المدرسة، انت عندك الولد موجود وسط مثلا 20 طالب او 20 ولد ولا حتى 15، ماشي، ومدرسة واحدة وكبيرها ممكن يبقى معاها مساعدة، ماشي. طب هيسيطروا عليه ازاي؟ هيقعدوه ازاي؟ يعني المدرس تقول لك انا مش قادر عليه، انا فعلا مش قادر عليه. طب اعمل ايه؟ بيجري وبينط وبيروح وبيجي. يعني في كده قاعدة انا دايما بقولها لماما، ولازم ماما تبقى فاهماها كويس قوي، اللي هي ايه؟ اللي بيتعمل في البيت بيتعمل في المدرسة. يعني ايه؟ يعني ما تجيش تقولي لي ان ابنك عنده حركة زيادة في البيت، ابنك بيطلع اصوات في البيت، ابنك ما بيسمعش الكلام في البيت، وبعدين تقولي لي عاوزاه يروح المدرسة يبقى الولد ملتزم والولد بتبقى اموره كويسة وهيبقى كويس. بمناسبة ايه؟ ده هو روتين الطباع. يعني لما بتبقى عادة عند الولد دوت بيفضل مكمل فيها وماشي فيها بنفس الطريقة وبنفس الأسلوب. عشان كده انت لازم الأول تخلصي من موضوع الحركة الزيادة جوه البيت. ان احنا ابسط حاجة مثلا دايما بقول للأم لما تيجي تروح مدرسة، حطي الولد في نفس ظروف المدرسة. يعني ايه؟ يعني كل يوم بالليل كده في 2 أو 3 ساعات ماما قاعدة مع الولد كأنها في المدرسة بالظبط. هتجيب لي كرسي زي كرسي المدرسة، الولد قاعد، الولد قاعد قدام ماما، ويلا نمسك القلم، يلا نكتب، يلا نقرا دي، يلا نعمل شويه بازل اللي هو في حضانه، يلا نركب كذا، يلا نركب كذا، يلا نعمل كذا، وتعمل له برنامج نشاطات قاعد قدامها 2 ل3 ساعات كل يوم. ما بيقومش، ما بيتحركش، واي محاوله منه انه يقوم مرفوضه، تمسكيه وتقعديه. اي محاوله منه انه ما يتعاونش هتغضبي منه وتمسكي ايديه وتخليه يشتغل غصب عنه. ولما يشتغل معاكي العكس، بنبوس ونحضن ونشجع وندي شوكولاته، والامور وتبتدي تشتغلي معاه ماما الطيبه وماما الشريره زي ما احنا اتفقنا. نجحت ان انت تقعدي معاه نص ساعه، زادوا بقى ساعه الا ربع، زادوا بقى ساعه، 2 3. واهم حاجه الولد يبقى قاعد مؤدب ملتزم محترم وبيسمع الكلام. لما بياخد انه يقعد معاك الفتره الطويله دي ملتزم ومحترم ومؤدب ووضعه ماشي كويس، فبالتالي لما يروح المدرسه هينعكس عليه، لان هو روتيني الطباع. هو اتعود مع ماما انه يقعد فترات طويله وينفذ كل النشاطات كانه قاعد في الحضانه بالظبط. فبالتالي لما بيروح الحضانه والمدرسه تطلب منه حاجه، هو بيبقى متعود على النظام دوت، متعود على الوضع دوت. فبالتالي مشاكله هتبتدي تقل. ماما منعاه ان هو يتحرك وهو قاعد، ماما منعاه ان هو يعمل حركات توحد وهو قاعد معاها كويس. فبالتالي هي عرضته لنفس ظروف المدرسه وقدرت تتحكم في المشاكل بتاعته ومنعتها خالص. فبالتالي لما يروح المدرسه وضعه هيبقى كويس والامور هتمشي بشكل ممتاز جدا. تاني من ضمن المشاكل اللي الام بتبتدي تقابلها موضوع انها بتقول لي ان انا بقعد بعمل اللي انت بتقول عليه يا دكتور احمد، الولد بيقعد معايا وبنقعد نذاكر، ووصلت بيه الحمد لله ان هو بقى بيعرف يكتب، الولد بقى بيعرف يقرا، الولد بقى اداؤه كويس، ولما بساله بيبتدي يجاوب، انا مبسوطه من مستواه. طيب يا ستي، ما انت زعلانه منه ليه؟ انت لما بيروح المدرسه ما بيعملش اي حاجه من الكلام ده خالص. ازاي؟ قالت لي المدرسه تقول له يكتب ما بيكتبش، المدرسه بتقول له اقرا ما بيقراش، المدرسه تقول له حل ما بيحلش. انا مش عارف احل المشكله دي ازاي. بقول لها ببساطه كده شديده نرجع للنقطه اللي انا قلتها لكم الاول، هي موضوع الروتين. ماشي، طفل التوحد طفل روتيني، ودي انا هفضل اقولها يعني للصبح ان طفل التوحد ده روتيني جامد جدا. طيب هو متعود على ايه في البيت يا ماما؟ انت معوده على ايه؟ انت ولا حاجه، انا بقعد معاه وبنقعد نذاكر والولد معاه اداء معاه كويس قوي. تاني كده حضرتك قلت لي ايه؟ بقعد معاه. يعني انت معوده الولد وحاطه الروتين بتاعه
ان انت تبقي قاعده جنبه وانت بتطلبي منه يذاكر او يكتب او يقرا. قالت لي ايوه. قلت لها طيب لما بيروح المدرسه المدرسه بتبقى قاعده جنبه؟ قالت لي لا. قلت لها طيب الولد اتعود ان في حد يبقى قاعد جنبه عشان يبتدي يتعاون ويكتب ويقرا ويتعاون. المدرسه في حد بيقعد جنبه؟ مفيش. فبالتالي بما ان هو روتين الطباع فهو مش هيشتغل في المدرسه الا لو المدرسه جت قاعده جنبه. قالت لي ايوه تصدق يا دكتور لما المدرسه بتيجي تقعد جنبه بيكتب شويه، اول ما بتمشي هو بيوقف. قلت لها طيب يبقى المشكله فين؟ المشكله في المدرسه ماشي، ولا المشكله في ماما؟ قالت لي المشكله فيا ليه؟ قلت لها يا ماما برضو لازم تعوديه على نفس ظروف المدرسه. يعني ايه تعوديه على نفس ظروف المدرسه؟ يعني لما تقعدي الساعتين اللي انت بتقعديهم تذاكريه في البيت لازم تقعدي بنفس الوضعيه بتاعه الفصل. تروح تجيبي له كده بورد تحطها له على الحيطه كويس، وهو جايبه له ديسك كده زي بتاع المدرسه بالظبط، وحطها بعيد عنك 2 متر، وتقعدي تذاكري له او تدرسيه او تدي له المعلومه او عن طريق نفس الطريق ونفس الاسلوب اللي بتعمله المدرسه. فالولد ايه اللي هيحصل؟ في البيت بيتعود ان ماما واقفه بعيد عنه 2 متر، ماما بتساله من بعيد بيجاوب، بتقول له اكتب من بعيد بيكتب، تقول له حل من بعيد يحل. الله، ده نفس الوضع بتاع المدرسه. فبالتالي لما يجي يروح المدرسه الولد هيتعود هيستخدم نفس اللي احنا علمناه بنفس الطريقه بنفس الاسلوب، وتلاقي الولد اموره بقت كويسه. تاني مشكله برضو من مشاكل المدرسه هي موضوع الامتحانات. برضو امهات كتير جدا تبتدي تشتكي لي انا ابني شاطر وبيجاوب على كل حاجه في الفصل، واغلب اطفال التوحد طبعا يعني لما امورهم بتبقى كويسه في المعتاد بيبقوا اولاد شاطرين وامورهم بتبقى كويسه جدا. لما الولد دوت بيبتدي يروح عشان خاطر يقعد في الفصل وياخد الامتحان ما بيجاوبش. طب ليه ما بيجاوبش؟ لنفس السبب، لان ماما مش قاعده جنبه، هو متعود انه يحل وماما قاعده جنبه. فبالتالي ماما برضو في الفصل في البيت لازم تحطه في نفس الظرف بتاع المدرسه، تديله الامتحان، تبتدي حتى بسؤال تديهوله وهي بعيد عنه، ماشي يلا حل، ماشي، وتضغط عليه عشان يحل. حله تيجي تديله سؤالين، تديله 3، تديله 4، تديله 5، توصل ان هي مش بعيدة عنه، لا ده ممكن تديله الامتحان مثلا كام سؤال يحلهم، انا هروح اجيب حاجة من المطبخ واجي، وتبتدي تضغط عليه بحيث انه يتحط في نفس الظروف بتاعة المدرسة ويبتدي يجاوب على الامتحانات بنفس الطريقة اللي هيجاوب عليها في الفصل. يبقى الاتنين نفس الطريقة ونفس الاسلوب، فاداؤه بيبقى كويس. برضو من ضمن المشاكل ودي انا سمعتها بنفسي، ولد عنده توحد لما فما بيجاوبش على الامتحانات. المره دي بقى مش فكره ان هو ماما قاعده جنبه ولا مش قاعده جنبه، قال لي يعني لما سالت الولد قلت له طب انت ليه يا حبيبي ما بتجاوبش على الامتحان؟ ماشي، ببساطه قال لي انا لما بقعد في الامتحان بيبقى فيه دوشه حواليا، ولما بيبقى فيه اصوات انا ما بقدرش اركز وما بقدرش ان انا اجاوب ولا حتى افكر في الاجابه، فبالتالي ما بعرفش اجاوب الامتحان. قلت له طيب. فلما كلمت والدته قلت لها الولد معاه حق، ماشي، كلكم عارفين ان التوحد بيبقى نوعا ما طفل عنده يعني هايبر سنسيتيفيتي، حساسيه مفرطه في موضوع الاصوات دي. لما بيبقى في اصوات حواليه ما بيقدرش يركز، فبالتالي ما بيقدرش يجاوب، ماشي. فبالتالي ايه الحل في حاجه زي كده؟ بمنتهى البساطه لما نيجي نقعد في البيت ونيجي نديله الامتحان هنبتدي نحط شويه ضوضاء على الولد وهو بيحل الامتحان. نبتدي مثلا نولع التلفزيون ونخليه على صوت قليل جدا، ماشي. كمان اسبوع نبتدي نعلي الصوت سنه كمان، كمان اسبوع نبتدي نعلي الصوت سنه كمان اسبوع نبتدي نعلي الصوت سنه كمان، لغايه ما نوصل ان الصوت علي بمستوى في بعض الضوضاء زي اللي بتبقى موجوده في الفصل، والولد يبتدي يتعود عليها وهو بيذاكر وهو بيحل الامتحانات في البيت. فبالتالي لما يروح المدرسه لما يروح يحل في الامتحان يبقى واخد على الضوضاء من البيت، فالامور بتاعته بتمشي كويس. زي ما قلت لكم اغلب مشاكل طفل التوحد لما بالذات بتحصل مشكله وما بتبقاش عارف الحل فين، اول حاجه تبتدي تدور عليها كويس هي الروتين. يعني دايما ابحث عن الروتين. احيانا كده بيبقى في روتين مستخبي ما انتاش واخد بالك منه، او انتاش مدرك الموضوع ايه. زي مثلا قصه شهيره جدا اغلب امهات طفل التوحد عارفينها في الموضوع ده، قصه الضماير. يعني موضوع الضماير ده موضوع بيبقى كبير جدا عند الامهات. تقول لي الولد بيتكلم اموره كويسه بس هو عنده مشكله في موضوع الضماير.
يقول لها طب انت بتعلميه الضماير بقالك قد ايه؟ تقول لي انا بعلمه الضماير دي بقالي سنه ومفيش فايده، والولد ما بيتحسنش. طيب الولد ما بيتحسنش، انت سنه بتعلميه؟ اه سنه بعلمه. طب احكي لي كده ايه اللي بيحصل؟ ولا حاجه. الولد وهو بيتكلم بيغلط في الضمير، فبوقفه فبقول له الصح، فهو بيكرر ورايا الصح وبنكمل كلام. قلت لها خلي بالك يا ماما، انت كده عملتي روتين من غير ما تاخدي بالك. قالت لي ازاي؟ ببساطة شديدة جدا، هو اتعود انه في الموقف ده يغلط، ماما تصلح، هو يعيد الصح، وخلص الموضوع على كده. مرة في اتنين في تلاتة في اربعة في خمسة في ستة في 20 بقت روتين في حياته. بمعنى ايه؟ ما انت متقنعنيش ان في طفل بقالك سنه بتصلحي ضمير وما تصلحش عشان هو مش فاهم. طب انت كل مره بتصلحيه له ليه؟ فموقف زي ده كان المفروض تقفي وتبتدي تعاقبيه عشان هو غلط. يعني على سبيل المثال كده تجيبي له ورقه وتعلقها له مثلا على الثلاجه، دي ورقه الاكس، كل مره يغلط في الضمير هعمل لك اكس، اذا كملت 3 اكس يبقى انت النهارده اليوم كله انت محروم من كل حاجه، مفيش موبايل، مفيش تلفزيون، مفيش خروج، مفيش وزعلانين منك، وكل شويه اخواته يقولوا له ايه ده انت جبت اكس ليه؟ ده انت ما كنتش كويس، ده انت مش عارف ايه. فيبتدي يعرف لا ده الموضوع خلاص خرج بره الروتين اللي ماما اتعودت عليه، وبقى فيه عواقب للتصرفات اللي هو بيعملها، فيبتدي يكسر الروتين بتاعه. القصه دايما بتبقى روتين. انت لازم تبقى فاهم طفل التوحد بيفكر ازاي عشان تبتدي تتعامل معاه وتبتدي تتصرف معاه. ده تقريبا حاولت بقدر الامكان ان انا الخص بشويه المشاكل اللي بتحصل مع الاولاد التوحد دول في المدرسه، واحاول اقول لكم على شويه حلول فيها. دلوقتي ممكن نقدر بقى نشوف الاسئله بتاعتكم، احاول بقدر الامكان اجاوب على بعض الاسئله اللي موجوده، واتمنى يا رب ان شاء الله ان الاجابات دي تبقى كويسه. طيب ابني يبكي كتير ويضربني، ما الحل السيد ابو علي؟ والله ما عارف اقول لك ايه. انا ما اعرفش سنه قد ايه، ولكن يعني انت لما بتيجي تسمح لابنك ان هو يضربك، ولو نفترض مثلا ان الولد ده عنده 3 4 سنين، ماشي، مع اني بشوف في اولاد اصغر من كده، انا هسالك سؤال. طب اذا كان عنده 3 4 سنين بيضربك وانت ساكت، اما لو يبقى عنده 8 سنين هيعمل فيك ايه؟ هو مثلا في احتمال ان هو لما يكبر يبطل يضربك؟ طب هيبطل ليه؟ ما هو عارف ان لما بيضربك انت بتنفذه اللي هو عاوزه. او على ابسط الامور، الولد اتعلم ان هو يعبر عن غضبه بالضرب، وانت قابلت ده، والولد بقاله بيضرب مثلا شهر 2 3 4 وصل لغاية سنة دايما بيعبر عن غضبه بالضرب. طب انت عاوز منه ايه؟ ما انت اللي عملت كده. لو حضرتك كنت من البداية مجرد ما ابنك يجي يمد ايده عليك، حضرتك تقوم ماسك ايده وتقوم شاددها كده شده قويه وشاخط فيه شخطه محترمه، انت اتجننت؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ في حد يضرب بابا؟ في حد يضرب ماما؟ ووقفت للولد دي وقفه محترمه جدا، كويس، هتلاقي من الاول وقف. ما هو بيضربك ليه؟ عشان عارف ان انت ما تردش، انت مش هترد، او انت قابلت. يعني انا دايما كده بحكيها، اذا كان الطفل التوحد بيغلط وانت ساكت على الغلط، طب هو هيعرف منين انه غلطان؟ فلما حضرتك يمد ايده عليك وانت تسكت، الولد هيفهم ايه؟ ان انت موافق ان هو يضربك. المفروض في موقف زي ده يا سيدي الكريم تتصرف زي اي اب في الدنيا بيتصرف، زي اي اب طفل طبيعي بيتصرف. لما يمد ايده عليك، لا هنقف، ايه اللي انت بتعمله ده؟ واوعى تسمح له ان يمد ايده عليك، لان كمان شويه هيمد ايده على اخواته، كمان شويه حتى لو اتحسن وراح الحضانه هيبتدي يضرب الاولاد وهيبتدي يضربهم، وهتبقى مشكله كبيره قوي. فانت من الاول لازم توقفه. مفيش حاجه اسمها ضرب، مفيش حاجه اسمها تمد ايدك على بابا او تمد ايدك على ماما، دي ابدا، وتكون معاه حازم جدا في الموضوع ده. اما الموضوع اللي هو بيبكي كتير، ما هو يعني قتل الكلام في القصه دي بقى كتير قوي، يعني الناس كلها عارفه ان هو بيبكي عشان ياخد طلباته. طيب ما انت طالما هتنفذ له طلباته هيفضل يبكي يعني، وهو ما بيبطلش. يعني انت اوعى تفتكر ان انت عشان بتديله طلباته وهو بقى هيسكت، لا، ده كمان شويه هيبقى له طلب تاني هيعيط تاني، كمان شويه يبقى له طلب تاني هيعيط تالت، وهنفضل في الدايره دي. يا سيدي الكريم، انا مبدئي مع الولاد دول التجاهل التام للبكاء، اللهم الا في فطار وغداء عشاء ميته، دي لو بيعيط ويشرب اقوم اشربه، بعيط عشان ياكل، لكن اي بكاء لاي سبب اخر تجاهل كامل ولا كاني شايفه. طيب ناخد سؤال تاني. حل للنمطيه ارجوك يا دكتور، الورده البيضاء. حل النمطيه يعني هو عنده روتين،
لو فضل متربي على الروتين والروتين جزء من حياته هيكبر معاه. يعني اوعى تفتكر الطفل التوحد اللي عنده روتين لما يكبر هيغير الكلام دوت ويبقى لطيف وظريف وهيبطل روتين، لا ده عادة. يعني انا حكيت القصة دي قبل كده. كان في مهندس اعرفه كان بيروح قبل ما يروح الشغل كل يوم الصبح هيعدي على ستاربكس عشان يشرب القهوة بتاعته كويس. ففي يوم عدى لقى فيه تصليحات قدام باب ستاربكس. الطبيعي بتاع اي واحد في موقف زي كده هيعمل ايه؟ هتركن عربيتك في مكان جنب ستاربكس، تنزل تجيب القهوه وتروح الشغل بتاعك. لا انت كده انت كسرت الروتين بتاعه وهو لا يتحمل كسر الروتين. فبالتالي ايه اللي حصل؟ كويس، خد بعضه ويا ريت راح الشغل، لا ده روح البيت. ليه؟ عشان الروتين اتكسر. واحدة أعرفها برضو دي عندها 17 سنة ماشي، كان المفروض معاها ميعاد على واحدة صاحبتها ومدية الميعاد هيجوا يخرجوا الساعة 8، ما جاتش، اتأخرت 8 وربع، قعدت تعيط واليوم كله باظ. فإذا أنت من الأول ما تعمدتش إن أنت تكسر الروتين بتاع طفل التوحد مش هيعرف يعيش في الدنيا. يعني مين فينا حياته بتمشي زي ما هو عاوز؟ يعني الواحد بيبقى عاوز حاجة وربنا سبحانه وتعالى بيديله حاجة تانية وبيتقبلها. فانت لازم تبتدي تكسر روتين، واي روتين تشوفه مهما كان صغير تتعمد انه يتكسر. روتين في الاكل ماشي هتكسره له، لا اللي انت عاوزه ده مش هتاكله. روتين في اللبس، عايز لبس معين، لا ما انتش لابسه. روتين مثلا في الحركات ما فيش. اي روتين تشوفه واجب عليك ان انت لازم تقاومه وتحاربه من هو صغير عشان يبتدي يتعلم المرونه، ما يبقاش محدد نفسه كده زي القطر، انا ماشي كده انا ظروفي، لا عمره ما هيعرف يعيش بهذا الشكل. طيب ناخد سؤال تاني. كيف اتعامل مع الايكولاليا ومدة الايكولاليا وهو بينفذ الاوامر عنده 4 سنين؟ يجاوب على السؤال، ينسى الاول وهينسى كيف اتعامل مع الهروب، يهرب الى الشارع. طيب السؤال ده فيه شقين. الشق الاولاني هو تكرار الكلام، اظن انا عندي فيديو كامل عملته على الايكولاليا وتكرار الكلام. يعني مختصر المفيد في الايكولاليا. الايكولاليا بالنسبة لي انا بعتبرها يعني جنة الكلام، بالذات في المرحلة الأولى لما الولد يبتدي يتكلم. الإيكولاليا بالنسبة لي معناه إنه هيتكلم أكتر، نطقه هيبقى أحسن، هيتعلم حاجات كتير كويسة، أموره هتبقى ممتازة في الكلام وبيتحسن يوم عن يوم لغاية ما يوصل لمرحلة تعلم السؤال والإجابة. ماشي، أول ما الولد يوصل لجملة من 3 كلمات ولا حتى 4 كلمات وهبدأ أعلمه السؤال والإجابة، ودي أنا برضه عملت عليها فيديو عن طريق استخدام طرف ثالث وحد يغششه الإجابة وأنت بترد عليه، يا إما ماما الطيبة وماما الشريرة، ودي يعني شرحتها بالتفصيل قبل كده. كل ما بيتحسن في السؤال والإجابة كل ما انت في نفس الوقت بتبتدي تضغط عليه عشان يبطل موضوع التكرار. يعني انت بتبدل الاجابه، السؤال والتكرار تبدله بالاجابه على الاسئله. كل ما بيتحسن في السؤال والاجابه كل ما بتبتدي تضغط عليه ممنوع يكرر، وكل ما بتبتدي يتكرر بتبتدي تغضب منه، اللي انت بتقوله ده وبتقوله ازاي، واوعى تعمل كده لسه مش بنفس الطريقه ماما الطيبه وماما الشريره. التكرار بالنسبه لك لما الولد بيبقى مستواه في الاجابه على اسئله كويس من المحرمات، ممنوع، وبتغضب جامد جدا منه. يعني انا قلتها 1000 مره هرجع اقولها تاني، طفل التوحد بيتعلم الصح والغلط عن طريق رد فعلك. فمش هتشوف ابنك بيغلط وتسكت، ما تشوف ابنك يعمل ايكولاليا او بيكرر الكلام وهو بيعرف يجاوب على الاسئله كويس ماشي وتسكت. طب انت بتعرف تجاوب بتكرر ليه؟ ممنوع التكرار. ماشي. طيب ايه تاني اسئله؟ ابني يحول عينه ويحرك ايده قدام عينيه، شو اعمل لو سمحت؟ نور نبيل. طيب اللي هي الحركات التكراريه بتاعت اطفال التوحد، بيزكس كده، قاعده اساسيه. يعني عمرك ما بتبتدي تصلحي صفه من صفات التوحد قبل ما تبتدي في حاجه اسمها طاعه اوامر. ماشي، طاعه الاوامر بالنسبه لك يعني هي اولويات، يعني بتبقى عامله زي كده ايه، زي البنايه كده، دور اول، دور تاني، دور تالت، دور رابع. ماشي، فانا ما ينفعش اطلع الدور الرابع من غير لما اعدي على الدور الاول. فانت الاول لازم يبقى ابنك مطيع. ماشي. نمرة 2 لازم ابنك يبقى نظرة عينه كويسة، لما باجي اكلمه او اجي اديله امر لازم ابقى متعمد انه لازم يبص في عيني، يبقى باصص جوه عينيا لغاية ما تلاقي طاعته اتحسنت.
كويس، حركته اتحسنت، نظرة عينه اتحسنت. لما يوصل للمرحلة ديت ساعتها اقدر اخليه اشتغل على حتة ان هو النظرة الجانبية وان هو يقعد يبص قدام ايده. طيب بشكل عام انت بتتعامل معاه ازاي؟ زيها زي اي حاجة غلط ابنك بيعملها. يعني مثلا انت لو لقيتي ابنك دلوقتي ماسك كوبايه ازاز جلاس كويس وعايز يرميها يكسرها في الارض، انت كأم شايفه المنظر ده قدامك، انت المفروض اي ام في الدنيا هتبتدي تعمل ايه؟ ماشي، هتسكتي ولا هتقومي ماسكه ايديه كويس ويبان على ملامح وشك ان انت غضبانه وتمسكي ايديه وتقربي منه كويس؟ الحركه دي ما تعملهاش تاني ماشي، ويحس ان انت غضبانه. زي ما قلت لكم من شويه، رد فعلك هو اللي بيعلمه الصح والغلط. ما تجيش تقولي لي زي ما في ناس كده عماله تقول موضوع الاشباع، ان انت تقعد تقلده. اقلد ايه بس؟ الله يكرمكم. يعني انا ابني عمال يرفرف ولا ابني عمال حاطط ايده قدام عينيا، المفروض ان انا عشان يبطلها ان انا اقلده؟ لا، وعشان تدخل في حياته. ادخل في حياته ايه؟ يعني لما ابني مثلا يشرب سجاير، المفروض بقى ان انا اقلده عشان هو يبطل سجاير؟ ولا اتجاهله عشان هو يبطل سجاير؟ ولا اديله سجاير اكتر عشان يحصل له اشباع فالولد يبطل سجاير؟ حركات التوحد دي ادمان، هو بيحبها وبيعشقها وبيجد سعادة شديدة هو بيعملها. مش هيسيب حاجة بيحبها إلا إذا كان مضطر. مين المضطر؟ كويس، ماما هتخليه مضطر انه يعرف انها حاجه غلط، انه يعرف انها حاجه مش كويسه. زي اي ام في الدنيا لما تشوف ابنها بيتصرف غلط وبتبتدي تضغط عليه عشان يبطل الحركات الغلط دي. بس انت عشان تنجحي تتخلصي منها زي ما قلت لك، الاول لازم يبقى مطيع ونظره عينه كويسه. نمره 2، لازم الولد نفسه، الولد شخصيا كل مره يعملها كل مره هتبتدي تغضبي منه وتعاقبيه. دي ما فيهاش هزار، لغايه ما يبتدي يقللها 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 ايه لغايه ما يبطلها. طيب ناخد سؤال تاني. ابني بيضرب راسه على المخدة، كيف فيني اوقفه؟ كول فاير 2. يعني السؤال مبهم شوية، انا ما فهمتوش. يعني ابني بيضرب راسه على المخدة، لو هو نايم وبيضرب راسه على المخدة وهو نايم وهو ولد صغير هسيبه، مش هعمل له حاجة ماشي نوعا ما. وهو في جوه السرير هديله شويه حريه يعمل حركه، اي حركه هو عاوزها، ما دام جوه في السرير ومحدش شايفه ومفيش مشكله فهفوتها. لكن مثلا لو بيعمل ده اعتراضا على حاجه معينه انت بتعملها، بيعمل ده غضبا ان انت ما نفذتلوش امر كويس، ابسط حاجه هتعملها له ولا هبص له اصلا ولا كانه موجود. يعني هو انت فاكر ان انت لما تخبط راسك في المخده ولا تخبط راسك في الارض انا هنفذ لك اللي انت عاوزه؟ لو انت متخيل ده يعني يبقى انت غلطان. ولو جيت راقبت الولد وهو كل مره يخبط راسه، كل ما بيخبط راح باصص لك كده يشوف رد فعلك ايه. ها بابا هتنفذ اللي انا عاوزه ولا اخبط تاني؟ يلاقيك سقطت يقوم خابط راسه مره تانية. يعني يا جماعه، يعني انا بتضايق جدا لما امهات يقعدوا يعاملوا اطفال التوحد على ان هم اغبياء وما بيفهموش. والله ابدا، طفل التوحد طفل ذكي، بس للاسف هو على قد ما هو ذكي على قد ما هو ما بيحبش التواصل، ما بيتواصلش الا اذا كان مضطر. فانت لازم تبتدي تضغط عليه عشان يبتدي ياخد خطوه لقدام. موضوع الاطفال اللي هم اكبر من 8 سنين، يعني انا ما بحبش اتكلم في الموضوع دوت، بس للاسف الشديد انا مضطر ان انا اتكلم فيه. القصه السن بيفرق مع طفل التوحد جامد قوي. يعني ايه بيفرق؟ يعني الولد، اطفال التوحد دايما اللي بيكبروا كل ما الطفل بيكبر في حاجتين بيزيدوا معاه، الذكاء بيزيد والعند بيزيد. طيب ده هيفرق في ايه؟ الذكاء، ما تقولي لا بالعكس انا مش شايف ابني ذكي، لا هو ذكي بس ذكي في اللي بيحبه، ذكي في الهروب. يعني كل ما ذكائه بيزيد قدرته على المناورة والهروب بتزيد، فبالتالي لما بتيجي تضغط عليه عشان خاطر يتحسن هو بيمتلك ذكاء يقدر يهرب منك ويقدر يواجهك ويقدر كمان يرد عليك ماشي. دي مشكلة كبيرة جدا. تاني حاجة بتزيد عندهم اللي هو العند والإصرار. يعني ايه؟ يعني كل ما بيكبر شخصيته بتقوى وبالتالي يبقى عنده عند وإصرار. تالت مشكلة برضو بتبقى موجودة ان هو كل ما بيكبر هو بقاله مثلا عنده 8 سنين، بقاله على الاقل 7 سنين بيعمل الحركات دي، فلما تيجي
تخليه يبطل حاجه غلط يعملها، او تيجي حتى تعلمه مهاره جديده. يعني انا مش عايز اقول الدنيا صعبه، ولكن لا، بتاخد مجهود كبير. يعني ده عايزه تبقى متفرغه له تماما، ولازم تكون قويه جسديا عشان خاطر تعمل كنترول وسيطره عليه، لان السن ده بيبقى محتاج مجهود ضخم، غير خالص لما بيجي يتعامل مع طفل عنده سنتين ولا سنتين ونص ولا 3 سنين ولا 4 سنين ولا حتى 5 سنين. ماشي، بعد سن ال5 سنين لا، الموضوع بيحتاج مجهود ضخم. يعني المجهود اللي انت بتعمله في طفل عنده 4 سنين، انت محتاج المجهود ده قده 5 مرات في طفل عنده 7 سنين و8 سنين. فعشان كده يعني لا اتمنى ان انا اشوف عندها 8 سنين في يوم من الايام بتكلمني. يعني انا يعني لا اتمنى هذا. يعني اتمنى ان الولاد دول من سن صغير يكونوا اتعالجوا، يكونوا وصلوا لمستوى كويس، ولما يوصلوا 8 سنين مبقاش محتاجين حد، امورهم بقت كويسه. لكن لما بقعد استنى على طفلي بيبقى في مشاكل في السن الكبير دي، بتبقى الموضوع يعني الاهالي فعلا بيصعبوا عليا من كتر المجهود الضخم اللي بيستخدموه. طيب، ابني يدرس لكنه لا يستطيع الدفاع عن نفسه، كيف أعلمه؟ ياسر همام أو همام. طيب، رول كده، قاعدة لطيفة ظريفة كل لازم تبقى عارفاها، ألا وهي إيه؟ الطفل التوحد نوعا ما بيبقى عامل زي الكمبيوتر كده. يعني إيه عامل زي الكمبيوتر؟ يعني الوضع هو ما بيعرفش يحط لنفسه سوفت وير او اللي هو البرنامج. يعني الولاد العاديين بيتعلموا منهم نفسهم وبيعرف يعمل نفسه سوفت وير. الطفل التوحد دي بيجد في القصة دي صعوبة شديدة، فهو محتاج حد يحط له البرنامج اللي هيشتغل عليه. ده انا بتكلم عن الكمبيوتر عشان تفهموا القصة. فانت موضوع ان هو يدافع عن نفسه، هل حد علمه ازاي يدافع عن نفسه؟ لا. وبما ان محدش علمه ازاي يدافع عن نفسه، فبالتالي هو مش هيدافع عن نفسه. هو اتعود ان حد يضربه يسكت، حد ياخد حاجته يسكت، ما عندوش برنامج معين يعمله في الموقف ده، وهو مش هيرتجل. فبالتالي انت كأب او ام لازم تحط له البرنامج اللي هيعمله لما حد يجي ياخد حاجته او حد يجي يضربه، وتحطها له على هيئة خطوات. يعني مثلا ناخد على سبيل المثال، مثلا بيلعب كورة وولد جه خد الكورة بتاعته، ماشي. طيب ابنك ما عندوش سوفت وير، عايز تحط له سوفت وير، فانت بتيجي تعلمه لما حد يجي ياخد الكرة بتاعتك مطلوب منك مثلا 4 خطوات. 1، ماشي، ان انت تشخط فيه وتقول له الكرة دي بتاعتي. 2، تجري عليه وتمسكه. 3، تمسك الكرة وتشدها منه. 4، تروح لماما او للمدرسة تقول لهم الولد ده خد الكرة بتاعتي. كم خطوة انت حطيتها؟ 4. والقصة هنا بتبقى خطوات، يعني لازم تحط خطوات، ماشي. 1، 2، 3، 4. اولاد التوحد مش بتوع حكايه، لما يجي لك الولد اوعى تسيبه، روح خد الكوره منه ومش عارف، هم مش بتوع الكلام ده. خطوه 1، خطوه 2، خطوه 3، خطوه 4. 1 تقولهم له، 2 نتدرب عليه. يعني هو لو قاعد في البيت اخوه ياخد منه الكوره، يلا ها احنا اتعلمنا ايه. 1، يلا اجري اجري اشخط فيه. 2، قول له الكوره دي بتاعتي. 3، شد منه الكوره واجري. 4، يلا روح لماما اقول لها ان الولد ده خد الكوره بتاعتي. بدربه ان هو ازاي يتصرف، مره مع اخوه، مره مع باباه، مره مع اخته، مره مع اولاد عمه، مره مع اولاد خالته. 4، 5، 6، 7 مرات. صدقيني في خلال 6، 7 مرات هيكون خلاص حفظ. حطيتيله البرنامج اللي هو يشتغل فيه. والله لو جه واحد بطل كمال اجسام خد منه الكوره بتاعته مش هيخاف منه، هيروح وينفذ معاه ال4 خطوات. ولاد التوحد ما بيهزروش، يا ابيض يا اسود. ما دام حطيت له البرنامج تاكد ان هو هينفذه، ما بيهزروش. بس لازم الاول تعلمه، تدربه، ماشي، وبعدين تطالبه بالتنفيذ مره 2 3، خلاص هتلاقي الامور ماشي كويسه. ابني طيب قوي، الاولاد بيستغلوه. ده حقيقي، الولاد فيهم اللي هم الاسبرجر ما بيكذبوش، صرحة، بيصدقوا كل حاجة، وبياخدوا الموضوع بشكل حرفي. يعني لا، حرفي، يعني ما بيفهموش كلمة اللي هو ايه الكلام المجازي. يعني انت تقول حاجة وتقصد بيها حاجة، لا دي بتبقى شوية صعبة. مش هو هيتعلمها، بس
بعد فتره طويله شويه، لان دي حته فاين تاتش، حته كده ديليكت، حته محتاجه مهاره جامده قوي. فدي عشان طفل التوحد اللي هو عالي الاداء لا يوصل لها، محتاج خبره وتعامل فتره طويله. يعني ممكن الولاد اللي عندهم مثلا 8 سنين يفهموها، لا طفل الاسبرجر ممكن على سن 12 13 سنه يبدا يفهمها. اتمنى يا رب ان شاء الله انا كده تقريبا يعني جاوبت على بعض الاسئله. يا رب ان شاء الله تكون القصه دي فادتكم، وان شاء الله اموركم تبقى طيبه باذن الله، واتمنى اكون الاسئله فادتكم. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.